بداع زينبها عليك بداع الزين، مر موكبنا ترياك عليك بداع الزين، مر موكبنا ترياك عليك بداع الزين، مر موكبنا ترياك عليك. هلا بعد شاربي، هلا حياهم الله. عليك بداع الزين، مر موكبنا ترياك عليك بداع الزين. شد حزام يا الخدام جو زوار وباليمه، دق الهيل ضو الليل خل الزاير بعزمه، فتح الدار للزوار همة سابق الهمه، هاو الزاير عدنا مدلل، هاو الزاير عدنا مدل، دن عيون الطيهية. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسنوات طوال موكب عشيرة آل بناقة شمر صكوك متواجدين بأكثر من مكان، بس استقروا في هذا المكان لسنوات طويلة. نحن وأخواننا وأصدقائنا متواجدين وياهم الخدمة الزوار أبا عبد الله الراجع من زيارة أربعينية الإمام الحسين عليه السلام. حقيقة خدمة مميزة، استقبال للزائر، توفير كل الأمور اللوجستية اللي الزائر تعبان، الزائر ذاهب سير على الأقدام، ولكن هذا الموكب له خصوصية من خلال تواجد آل بناقة جميعا، أبو يونس وأبو ليث منعم وأولاد كاظم الشعلان، أولاد هاي العشيرة الطيبة المحترمة اللي أثبتت بمناسبات عديدة، سباقة بكل المناسبات اللي تخص زيارة الحسين والمناسبات الرسمية وغير الرسمية، هم لهم حضور لما لتاريخهم العشائري والأخلاقي، وبنفس الوقت هم ميسورين بدليل مواكبهم تصير مميزة. تشوف اليوم أهل المدينة متواجدين والزائرين اللي ذاهبين إلى البصرة والعمارة والناصرية والسماوة. لذلك أنا أتشرف بكل مواكبنا، أقول شكرا لخدمة مواكب زوار الحسين أبو عبد الله عليه السلام، شكرا للإعلاميين، شكرا لأهل المدينة. وهاي الزيارة السنة تميزت بالأعداد الكثيرة المتواصلة من العراق وخارج العراق حقيقة، وشكرا لله الزيارة عدت على خير وسلام بدون مشاكل، بدون متنغصات. الزائر أكيد لقى المواكب ذهابا وإيابا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد. أما بعد، موكب عشيرة شمر آل بناقة في محافظة الديوانية قرب جسر النجف بالتقية الثالثة، نقوم بخدمة زوار الحسين عليه السلام العائدين من كربلاء المقدسة. ولذلك موكب عشيرة آل بناقة عشيرة وحدة قامت بهذا الجموع الهائل والأكل والمشرب لزوار الحسين عليه السلام. وهنا دم يسمونه دعم لوجستي خاص بينا احنا آل بناقة، يعني ميسورين الحال كما قال الكابتن قبل ساعة. نعم نعم نعم، عشيره هي تجمع اموالها كلها وتقعد تبدي بالموكب الحسين عليه السلام العائدين من كربلاء. وهذا الموكب اسس حوالي 2010، كان الله يرحمه كريم عباس شعلان الشمري، هاي صورته موجودة، هو من اول واحد من بدا بتاسيس هذا الموكب، وكانت كلها وياه مجموعة من قرايبنا اسسوا الموكب، والحمد لله والشكر ولله الحمد نجح وصار بعد احوال وكبر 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 وصار بالاحسن. هاي خدمة نقدمها لسيد الشهداء والعائدين من كربلاء المقدسة قبلة الأحرار إلى ديارهم، موكب راجع عشيرة آل بناقة شمر صكوك. الغرض من هذا لإطعام الزوار الراجعين من كربلاء إلى محافظاتهم من مأكل مشرب، هذا موكب الراجع. أما عندنا مواكب أخرى للذهاب إلى كربلاء، عندنا 12 موكب. نعم، خدمة الراجع هاي عشيرة تلقائيا نبناها من عندهم المادة البسيطة هاي لخدمة الزائرين العائدين إلى ديارهم. شنو اللي تنتظر من هذه الخدمة؟ يعني هسه هذا سفر والتعب والطبخ والنفخ وسهر الليالي، شنو اللي تنتظر؟ هذا كله قليل بحق أبو عبد الله الحسين. أبو عبد الله الحسين ضحى بأبنائه وعائلته وبناته وولده. احنا هذا الشيء نقدمه كلش بسيط وجزء بسيط جدا. الغاية من هذا نسال الله القبول، قبول ان شاء الله. حكينا عن الخدمة الموجودة في موكب خدمة الراجع. موكب عشيره آل بناقه شمر صكوك، التقيه قرب الجسر من جسر النجف. زين، نقوم بخدمة الزائرين العائدين من كربلاء المقدسة. زين، يوميا 4 وجبات، ريوق وغدا والعصر والعشاء. زين، طبعا تومين من العشيرة، زين، من شباب العشيرة وولد العشيرة، واكو من يعني الديوانيه، من الديوانيه، من ابناء الديوانيه يوقفون خدمة الزائرين هنا. يعني مو دعم، يعني بس يعني خدمة، اي خدمة الزائرين، شو اسمه يعني، بالمال، بس عشيره ال بوناقه. زين، لا ما نقبل. زين، يعني عادي هو، بس احنا يعني متكفين بولدنا واخوتنا وش اسمه، ميسورين الحال هم وش اسمه. زين، يعني هي هاي خدمة ابو عبد الله، ماكو احسن منها، ننتظرها سنة سنة، احنا ننتظر الصحة والعافية، وننتظر الامن والامان للشعب العراقي. حياك الله، اجرك واجرنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الموكب الراجع، الموكب الراجع لعشيرة البناقة، صار لنا 20 سنة نخدم به احنا واولادنا وزعاطيتنا ومسددين بيوتنا وقاعدين هنا. احنا نخدم الزوار، لا رايح ولا راد للزوار، وفدية احنا واولادنا وكل احنا لا با عبد الله فدية. لكم انتم هنا النساء، شنو اللي قاعد تشتغلون؟ قاعد نخدم النساء تجي الزوار، نطببها للحسينيه، نعطيها الماي والشاي والاكل ونرحب بهم. ننتظر الخدمة نتوفق من عندها، التوفيق من عندها من رب العالمين، وخدمه ابو عبد الله هاي ما كل احسن من عندها. منو يساعدكم هنا مثل ما نقول، يعني بس انتم؟ لا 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 لا، تجي النسوان ويانا، حتى الزايرات يقومن ويانا ويخدمن ويانا. اي على شيعة امير المؤمنين العودة ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. احبه يعني ما اوصف لك ايش قد. لا لا، ما اوصف لك ايش قد، ما اوصف لك ايش قد احب ابو عبد الله، والكرم من ابو عبد الله يعني ما اوصفه لك. ذاك اليوم واحد من اولاد ابن اخوي مريض كلش، عنده توحد، العام طلب اخوي من عنده الشفاء، السنة لا الشفاء وعافاه وجاب العجل وذبحه، والشكر من ابو عبد الله هواي هواي. من تشوفين هاي الزوار اللي راحت واللي شو تحسين تشوفين؟ شحسن يعني، شحسن، شقل لك يعني، شقل لك، ما اوصفها لك. اني ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. الدعاء اللي اخذتيه صار ركب قلبك وذبيتيه هناك بالشمال. ان شاء الله ان شاء الله على شيعة امير المؤمنين، الي ولا خيوتي ولا ولادي وعلى شيعة امير المؤمنين. اي بالعافية وبالستر وبالرزق، وان شاء الله العودة عليهم على شيعة امير المؤمنين. هالمحرم يا عاشق محرم، قلبك وقلبي بالخدمة مغرم، يا الله خلني البس اسود على حسين، سر دمانه هو السر الأعظم، تتهيأ الخدم يتبدل العلم، بالحضرة نلتقي ومن كربلاء يبديها لما موكبنا ينصب يجمعنا الدرب، لمتنا خدمته وبخيمته الزهرة تلمنا، نسد أبواب الأرزاق رزق خدمتنا أحلى، نعوف المال والحال نشوفك انت أغلى، يمن من كل شي مولاي طريقك ما نمله، خدمتك جنة الخادم حبيبي، يا سيد الحب عشقتك بين الملامح رسمتك، حلوة الحياة بخدمتك يا أبا عبد الله. عشيرة البناقة لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.